السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف عاملين؟ مزيانين؟ كنتمنى يا رب تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. قبل ما نبداو، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على الحب ديالكم للقناة اللي كتخليو في التعاليق. كنشكركم بزاف ايضا لانكم ملي قلت لكم غنعمل لكم live، بزاف الناس دخلوا القناة الاخرى اللي عندي في اول تعليق، راه تلقاوها ايضا في اول تعليق في هذا الفيديو هذا. شاركتوا فيها ان شاء الله يا ربي. غنقدر اني يا اما اليوم نعمل فيديو يعني live، يا اما غدا، باش نحاول اني نجاوب على جميع التساؤلات ديالكم في اي مدينة، يعني نختارها على حسب الطلب اللي كنلقى فيه المدن بزاف. يعني في التعاليق المدينة اللي كانت اكثر طلبا في التعاليق هي اللي غنعمل فيها المشاريع كامل اللي ناقصين الثمن، يا اما سكن اقتصادي، يا اما سكن متوسط، mini villa، سكن مستقل، اي حاجة نتوما كطلبوا. تساؤلات ديالكم ايضا عن العقار، المهم تحت الطلب ديالكم هادشي كامل غنحاول اني نجاوبو في ال live، وخصوصا ان بزاف الناس كيبغيو يتواصلوا معايا وما كيقدروش انهم يتواصلوا حيت يكون كم هائل ديال الميساجات، ما كنقدرش اني نجاوب على جميع التفاصيل اللي كتقولوا لي. المهم كنشكركم بزاف لانكم كتدعموني في هذه القناة ايضا، وما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، الاشتراك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. اليوم ان شاء الله يا ربي غن partager معكم مشروع يعني بعض الشقق 16 مليون وايضا شقق ديال 17 المليون. مهم كاع المشاريع هاد الايامات كاملة غنحاول اني ن partager ها، خصوصا اللي فيها عرض محدود. المهم ان شاء الله يا ربي اول مشروع عندنا هو مشروع اللي عامل تخفيض، يعني عرض محدود ديال شقق 16 مليون و4000 درهم. كاينين الناس اللي كيقولوا لي ملي ما كنقولش في الفيديو ان 16 مليون و4000 درهم، كيقولوا ان 4000 درهم انا اللي كنديها. لا، المشروع هو اللي كيديها، انا ما كندي حتى شي حاجة من هاد المشاريع هادو اللي كن partager ها معكم، خصوصا اللي كنكون انا بحثت عليها. المهم اول مشروع ديالنا اليوم هو مشروع في مدينة الدروه، نواحي ديال الدار البيضاء، 16 مليون و4000 درهم. هذا المشروع هذا عرض محدود لشقق، يعني بيتو صالون، كاين جوج ديال البيوت، عرض محدود يعني في هذه الفترة هذه. تابعين لشركة السعادة، راه ما عندهمش في مدينة واحدة، راه عندهم في عدة مدن، يمكنكم تواصلوا معاهم في جميع المدن. يعني تقدروا انكم مثلا تتصلوا معاهم على مدينة فاس او لا قنيطرة او لا طنجة او لا اكادير، راه عندهم عدة مشاريع. المهم حاولت اني ن partager معكم هذا العرض اللي هو محدود ديال 16 مليون 4000 درهم. النمرة ديالهم هي هذه 05 22 97 97 97. راه عندهم في عدة مدن، راه ما عندهمش غير في هذه المدينة اللي partagé ت اليوم. والمشروع اخر منك المقاول ايضا وفيه تسهيلات، هو هذا المشروع هذا تابع المشروع اللي كاين في سيدي حجاج. هذا المشروع هذا فيه بزاف ديال الشقق، خصوصا انهم شقق ديال 84 متر، شقق ومحلات تجارية، ايضا فيهم محلات تجارية في موقع ممتاز مع تسهيلات في الاداء ابتداء من 17 مليون، يعني الثمن ديالهم ابتداء من 17 مليون، وايضا ال métrage 84 متر مربع. مشروع الرياض العمران تيط مليل، يعني موقع بالضبط جا في تيط مليل في سيدي حجاج. ايضا غنخلي جوج نوامر ديال هذا المقاول هذا، راه هذا المقاول هذا راه ما كيعملش غير في هذه البلاصة هذه، عنده في بلايص اخرين يعني كيبني فيهم وكيعاود يبني، يعني الناس اللي باغيين انهم يزيدوا يستثمروا في بلايص اخرين. الناس اللي غيسقسيوني واش فيهم تيترات، كما لاحظتوا راه التيترات ديالهم كلشي، يعني الفصالات اللي بغيتو كاين فصالات مختلفة، كاين فيهم جوج غرف كبار وصالون، كاين فيهم جوج غرف وصالون فيه ال وحمام كوزينه. المهم فصالات مختلفة، كاين اللي طويلة، كاينه اللي مثلا كتجي مستطيله، كاين اللي كتجي مربعه، فصالات مختلفة. وهنا ايضا تيترات ديال المحلات، الناس اللي باغيين المحلات يعني كيجيو في الفصاله ديالهم مربعين، كاين محلات طوال، كاين شوكه، كاين façade وحده، ايضا حتى الشقق راه كاينين façade وحده، كاينين جوج الفصادات. المهم حاولت في هذا الفيديو هذا نعطيكم جوج ديال البلايص، الدروه وسيدي حجاج، يعني بالضبط 6 من الليل. المهم هذا المشروع هذا منك المقاول كيتصرف معاك، يعني مثلا اذا كنتي خديتي شي شقه ديال 17 مليون يقدر يتصرف معاك في واحد الثمن اللي هو قليل، مثلا ناقصك واحد 2 المليون ويقدر ينقص لك واحد شوية. المهم نتوما تواصلوا معاه في النمرة اللي غنخلي في اخر الفيديو او لا غنخليها في الشاشة، يعني تواصلوا معاه، راه عنده جوج نوامر. وهاد النمرة اللي كتشوفوها عاوتاني ديال 05 هذه ديال السعادة اللي وريتكم ديال الدروه. وهادشي كامل تحت الطلب ديالكم، لهذا كنقول لكم دائما خليو في التعاليق اي حاجة نتوما باغيين من مشاريع المدن اللي نتوما باغيين، اي تساؤلات، وان شاء الله يا ربي غنحاول اني نعمل live اليوم وغنجاوب على بعض التساؤلات اللي كيجيوني بزاف، يعني بالمشاريع اي حاجة في العقار. وكنشكركم بزاف لانكم كتدعموا القناة، ما تبخلوش عليا ايضا ب les likes ديالكم، الاشتراك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وصلكم دائما الهميزات اللي كنجيب في عديد من المدن المغربية، التحفيز ديالكم باش دائما كنحاول اني نفتش على المشاريع اللي نتوما باغيين. المهم هذا المشروع اللي قلت لكم اليوم، كاين مشروع في سيدي حجاج اللي عنده. شقه ب 17 مليون وعنده مشاريع اخرى باقي في طور البناء، وهادو هذه ديال 17 مليون هي جاهزة للتسليم. وايضا كاين مشروع السعادة اللي عنده شقق عرض محدود ب 16 مليون و4000 درهم. الناس اللي باغيين شقق في الدروه بثمن جد مناسب، كاين بيت وصالون وكاين جوج بيوت وصالون. نتوما اللي بغيتو يعني تقدروا انكم تواصلوا معاهم يعطيوكم في الدروه، او اذا بغيتو مدن اخرى راه عندهم من طنجه حتى الاكادير. عرض محدود في هذه الايامات كاملة، شوفوا نتوما داكشي اللي بغيتو. واذا بغيتو شقق بدون ربا فانا كنحاول اني نفتش على هاد الشقق هادو يكونوا في جميع المدن. المهم دخلوا القناة تلقاو بزاف ديال الشقق اللي جبتها مؤخرا ديال بدون ربا، وخصوصا مؤخرا ديال السكن اللي جبته مؤخرا، غير هو كان طالع شوية الثمن. ان شاء الله يا ربي غنحاول انني نشوف اثمنه يعني اللي تكون مناسبة لكم وايضا مناسبة للجيب ديالكم. دائما هادشي اللي كنحاول في هاد القناة انني نعمله. المهم كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على الحب ديالكم القناة. المهم هذا هو المشروع ديالنا اليوم. خليو في التعليق اي حاجة نتوما باغيين، شاركوا في القناة اللي غنعمل فيها live كاينه في اول تعليق، وايضا قناتي الثانية كاينه في صندوق الوصف، فيسبوك ديالي عالم ميزات ايضا. فكنحاول اني مرة ندخل يعني نجاوب بعض الاسئلة، وايضا نلوح الناس اللي ما عندهمش الويفي راه يقدروا انهم مثلا يدخلوا فيسبوك راه يلقاو يعني بعض الفيديوهات ديالي. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. وصلنا الان الى اخر فيديو، ما تبخلوش عليا بال like ديالكم، الاشتراك، الله يجزيكم بخير، هذا كيدعم القناة. وايضا ما تبخلوش عليا بالاشتراكات في القناة الاخرى. الى اللقاء الى فيديو اخر مشاهدي، بسلامه، اعانكم الله.